الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله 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 الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله وبعد فيا إخوة الكرام نحن نعلم أن عدد أيام السنة ثلاثمائة وخمس وستون يوما وأعظم يوم من هذه الأيام كلها ليس هو يوم عرفة وليس هو يوم عاشرة وليس هو أول يوم من السنة الهجرية إنما أعظم يوم من تلك الأيام كلها هو يومنا هذا الذي قال فيه رسولنا صلى الله عليه وسلم إن إلا أعظم الأيام عند الله يوم النحر. أحبائي الكرام أتدري ما معنى هذا؟ ما أن الله عز وجل قد في أعمالنا ووسع في آذاننا حتى بلغنا آدم عشرة أيام عنده ثم يوم عرفة ثم بلغنا آدم يوم عنده على الإخلاص